اول لما لقاني عامله ده كل ده من فرختين بس، قال لي يا قروبه طلعتي فعلا ست بيت وتسدي، كل ده من فرختين بس، كفته وشيش، وطلعت شوفوا كام وجبه. قبل ما ابدا بقى صلوا بينا على النبي كده، وما تنسوش تحطوا لي لايك وتدعموني عشان يوصل لكم، حطوا لايك بقى وبلاش بخل بقى وكده، وصلوا بينا على النبي، ويلا ندخل على الفيديو بقلب جامد. جبت فرختين كبار فوق ال2 كيلو وربع مثلا او ال2 كيلو ونص، علشان حجمهم يبقى كويس ومناسب، واعرف اخد منهم صدور ويبقى حجمهم حلو. المهم ان انا هقطعهم كده معاكم، وبعد ما اقطعهم هنقعهم، يعني انا شطفتهم بس كده، لكن انا كده كده لسه هنقعهم وهقول لكم هشيل منهم ريحه الزفاره ازاي. عندنا دي الوراك، هقطع طبعا كل الفراخ، يعني هقطع الفرختين وبعدين هشوف هعمل منهم ايه. ودي عندي الصدر بقى، هطلعه كده زي ما انتوا شايفين، هطلعه سليم زي ما هو علشان اعرف اقطع منه اللحمه بتاع الصدور، يعني اللي هعمل منها اشوف هعمل له ايه. طبعا انت بتقطعيه على حسب ما انت عايزه او على حسب ما انت هتعملي. يعني انا مثلا ما بعملش بانيه، ما بحبش البانيه، فما قطعتهوش بانيه، هعمل مثلا كفته وهعمل حاجات تانية. ولادي من عشاق الكفته وبيحبوا البانيه برضو. بصوا المهم بقى ان انا زي ما انتوا شايفين كده اهو اتقطعت معايا الفرختين. هجيب الورك بقى هقسمه على نصين، يعني احنا اسره قليله العدد فمش محتاجه اكتر من كده. يعني انتوا مثلا لو ممكن يعني لو عددكم اكبر تجيبوا 3 فرخات هيظبطوا معاكم وهيكونوا حلوين جدا. هقطع الوركين كل الاوراق على زي ما انتوا شايفين كده. المهم اكتر حاجه معانا هتشيل الزفاره طبعا هي الدقيق. نحط دقيق وملح ونحط الليمون، عصرتين ليمون. الدقيق بيشيل الزفاره، يعني انت بتحسي ان انت مش بتاكلي فراخ فعلا، بتحسي ان هي اصلا ما فيهاش اسم الزفاره. المهم هنقع فيها كل القطع عندي زي ما انتوا شايفين، والصدور برضو هنقعها، بس هشيل من عليها الجلد الاول، يعني هشيل الجلده دي بعدين هبتدي ان انا هقطعها كده نصين وبعدين هروح انقعها. عايزه اقول لكم المحلول ده حلو جدا جدا، وابقوا جربوه فعلا هتدعوا لي. يعني معلقه الدقيق دي بتشيل. هغسلهم بقى شطفه حلوه، يعني انتوا هتلاقوا اصلا كل اللي في الفراخ هتلاقوها ان هي خشنت وبقت خشنه كده معانا ونطفت جدا. يعني بصوا هتنزل حاجات كتير جدا، كل اللي فيها هينزل في المحلول ده. غسلتها طبعا ونزلت كل الحاجات اللي هي اللي بتبقى مزحلقه دي فيها، والجلد والدهن يعني وكده. ومهم غسلتها غسله حلوه. انا كله ده ما خدش معايا والله ساعه زمن، يعني بصوا الولاد ناموا طبعا لان هما بيناموا بدري علشان المدرسه، رحت قمت عملت كل اللي انتوا شفتوه ده. يعني هو الحكايه سهله جدا، وفي نفس الوقت ان احنا مثلا لو جبنا فرخه وهنعملها كلها مثلا على بعض وكده، لا طب ما احنا ممكن ان احنا نقسم الوراك زي ما انتوا شفتوا كده. بحط الدبابيس مع بعض، بحط الحته التانية اللي من الدبابيس في حته تانية. لكم حاجه ان رمضان يعني بصوا فعلا اكله هنيه بتكفي 100، وهو شهر رمضان اصلا معمول للعباده مش للاكل والشرب. وحطيت فيه الجوانح، يعني انا قبل كده عملت الحكايه دي بس عملتها في كانوا 4 فرخات فقعدوا فتره كبيره جدا. المهم حطيت الجناحات دي، وان شاء الله هجيب عليهم كيلو او نص كيلو جناحات. ونعمل بقى صينيه بطاطس كده بالجوانح، حاجه كده عظمه. عندي الكبد والقوانص برضو بتاعتها دي حطيتها في طبق، وهحط معاها كان عندي يعني كان عندي حوالي نص كيلو تاني فطلعته اعمل بيه بقى ايه طاجن كبد وقوانص كده يتجنن. إيه دي طبعا الصدور هعمل بيها ايه، هعمل بيها شيش. يعني بصوا دي انا طبعا اللي عايز يعمل بانيه يعمل عادي، او ممكن يجيب الفرختين حجمهم اكبر من كده. انا بالنسبه لي عمل معايا طبق شيش محترم، يعني عمل هتشوفوه معايا. قطعته هنا مكعبات زي ما انتوا شايفينها كده، المكعبات تكون رقيقه علشان في السوا، يعني بصوا يكون حجمها متوسط علشان في السوا تستوي بسرعه وما يكونش قلبها لسه ني مثلا في السوا. قطعها مكعبات زي ما انتوا شايفينها كده، وبعدين هبتدي ان انا هتبلها، احط ملح وفلفل اسود كاري وبابريكا وتتبيله شاورما انا عاملاها، بحط هقول لكم عليها وهسيبها لكم في اول كومنت. وتوم باودر وبصل باودر ومعلقتين زبادي. المهم ان انا هقلبهم كده مع بعض، وهحط طبعا رش عصره ليمون، وهقطع بعدين الفلفل زي ما انتم شايفينه برده كده. معلش بقى بسجل لكم الصوت وانا لسه صاحيه من النوم، فالواحد لسه بقى ايه ما فاقش قوي. وعندي فلفل احمر وفلفل اخضر زي ما انتوا شايفينه برضو. هنقطع برضو البصل
يعني بصلتين كده هنقطعهم زي ما انتوا شايفينهم كده، بحيث ان احنا نعرف نفرفطهم كده عن بعض. عندي العصايه طبعا، انت لو هتعمليه على طول فالعصي دي بتحطيها في ميه ليها يعني كده علشان ما تتحرقش معاكي. بنبتدي بقى ان احنا بننزل اول حاجه قطعه فراخ، بعدين ننزل الخضار. ليه؟ لان انت لو نزلت خضار بيقع في الاول، لازم تحطي قطعه فراخ، لان الفراخ بتسد كده، بتحس ان هي بتبقى قافله على الخله، فمش بتنزل الخضار معايا. شايفين تحفه وشكله فظيع. طبعا انتوا هتسيبوا التتبيله دي كده كده يعني، هتسيبوها في العصي، فبراحتكم ممكن تسيبوها ممكن تتبلوها من قبلها بكتير يعني. المهم اهو شوف عمل معايا طبق حلو جدا. هاجي للصدرين التانيين ودول اللي هعملهم كفته، هقطعهم كده زي ما انتوا شايفين. طبعا حايشه الجلد من عليها، ودي الهياكل اللي طلعت منها، فطبعا حشت منها اللحمه اللي فيها، كان فيها برضو حبه لحمه، فابتديت ان انا اشيلهم، شلتهم كلهم طبعا وحطيتهم في الكبه، خساره يعني. المهم حطيت كزبره وحطيت بصل وحطيت فلفل، وبعد ما حطيتهم كده بقى ضربتهم ضربه حلوه في الخلاط. وبعد ما ضربتهم هحط حبه نشا صغيره وشويه دقيق، وطبعا الملح هحط فلفل اسود وملح وبهارات كفته لو عندك. وبعدين هتبتدي بقى ان انت تحطيهم ازاي. بصوا دي الاطباق اللي انا عملتها، هبتدي ان انا اصبعها. مش عارفه الحته اللي انا صبعت فيها الكفته عملت ازاي، المهم ان هي هتبقى طريه معانا. فهنبتدي ان احنا نشكلها، نحط زيت في ايدينا ونبتدي ان احنا نشكلها على خله او على اي حاجه، يعني ما تقلقوش ابدا، هتظبط معانا وهتبقى حلوه جدا جدا. لو عجبكم الفيديو بقى ما تنسوش تعملوا لايك بقى وتصلوا على النبي 10 مرات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي.